والله ثبرتينا حجية، مو عرفنا الكوت من اوصل له اقول لك والله كريم، بس خل نوصل بالسلامة. ايه بس مو تنسى عمري. والله ما انسى، جيبي لي خبزه خليني احلف بيها. اي لو عندي خبزه ما صعدت بسيارتك. هم صاعده ببلاش وهم تقلدين على سيارتي. ايه صعدتني ببلاش وانت الربحان. شلون ربحان؟ قولي لي، مو ماخذه مكان واحد؟ شنو يا ابني شنو؟ تريد تقعد واحد بحضني؟ شوف سايقنا، انت راح تحصل ثواب وانا شنو داخل بتشيسي؟ ثواب؟ اي ثواب؟ وانا اروح للملاك الطي بس الثواب؟ شوف مو قلت لك سايقنا نسيت. شنو نسيت حجية؟ نسيت من توصل للكوت عود تقول لي. صار والله ما انسى. هاي شنو؟ والله هسه تذكرت، هاي العجوز تريد تنزل للكوت وانا وصلت للناصرية، شلون راح اتخلص من هالورطة؟ سايقنا بشر، ما وصلنا، شو طول الدرب؟ ايه حجية، ايه وصلنا، بس شنو؟ بس هسه احنا بالناصرية. عسل عزاك، صديق شذيب وتقول ما انسى، انا اريد الكوت وانت توصلني للناصرية. حجية والله خذتني صفنة. صفنة ما صفنة، هسه ترجعني للكوت. امري لله، من رخصة العبرية نرجع للكوت، نوصل الحجية ونرجع. يلا حجية، هاي الكوت وصلناها، يلا نزلي. انزل؟ وين انزل؟ انت مو ردت الكوت؟ هاي هي الكوت، صار الدرب دربين. اي يما اي، رحم الله والديك، بس انا ما راح انزل هنا. لعد وين تريدين تنزلين؟ يما اريد انزل بالبصرة، بالبصرة انزل. مو قلتي بالكوت؟ ايش غير رايج النوب للبصرة؟ اسمع امه اسمع، فدوة اروح لك. بنتي سعاد قالت لي من توصلين للكوت اخذي حباية مالت الضغط. شخبوطة شين.